ما تنساوش تدعيو معايا نلقى خدمه. دعيو معايا نلقى خدمه. هاي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. Donc البارح ما قدرتش نصور، غتكونوا شفتوا باللي حطيت فيديو، ولكن كان فيديو ديال ال best of ديال الفيديوهات اللي فاتوا. درت ديك الطريقة حيتاش كان ضروري خصني نلوح فيديو باش نبقى نستمر في التحدي، حيتاش الا ما لحتش نهار واحد يعني انني فشلت في التحدي. خطرت لي هذيك الفكره، خطرت ليا، طاحت عليا ديك الفكرة انني ندير best of وهذا. واليوم حتى هو ما قدرتش نصور بكري، mais واخا هيك، واخا صورت معطلة ماشي مشكل، قررت ان نصور فيديو بالزربه. المهم قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا subscribe، ديروا like، ديروا share، commentaire، او ما تنساوش تدخلوا عندي في الانستغرام، تيك توك. Donc الفيديو ديال اليوم نهضر لكم على التجربة ديالي في l'entretien. البارح كان عندي واحد l'entretien، داكشي علاش ما قدرتش نصور. donc انا نعاود لكم على التجربة ديالي. ما تمشيو فين، ابقاو معايا. المهم بالنسبة اللي مكنتوش عارفين، انا عندي اجازه وعندي دبلوم ديال ISTA، و المهم كندفع les concours وشحال من حاجه، وحتى الا كانت شي poste هكا privé كندفع ليه عادي. Alors بالنسبة l'entretien اللي قلت لكم ليه، المهم نتوما كما كتعرفوا les offres كيكونوا يعني ما كيكونوش تفاصيل، يعني salaire و les tâches وبزاف د الحوايج، يعني قليل اللي كيكونوا حاطين دوك التفاصيل، بالخصوص الا كان شي offre بسيط ما كيكونوش حاطين دوك التفاصيل في l'offre حتى كتمشي يعني l'entretien عاد باش كتكتشف. المهم déjà داك l'offre ما كانش في نفس المدينة فين ساكنة انا، ما كانش بعيد بزاف، تقريبا يعني نقولوا دوك 15 دقيقة طاكسي وصافي. ومن بين يعني البلاصة فين كيحطك الطاكسي مع يعني فين كاين البلاصة يعني même pas 5 دقائق عادي، يعني ما كانش عندي مشكل صراحة في الطريق. mais المهم فاش مشيت l'entretien هضرنا على بزاف د الحوايج. بالنسبة les tâches كانوا داكشي اللي كان في l'offre وحوايج اخرين، و déjà بالنسبة لل salaire يعني كان يعني ال salaire اللي بحال الا قلتي ما تشيط حتى شي حاجه، يعني بحال يعني انا حيت transport داخل وكلشي تقريبا 500 درهم في الشهر ديال ال transport، وكيكونوا مصاريف اخرين، ويعني تقريبا ال salaire كان 1400 درهم. المهم كما قلت لكم ال salaire 1400 درهم، يعني الا جينا نشوفو يعني normalement الحد الادنى للاجور هو 3000 وشي حاجه، mais باقيين عادي جدا، باقيين دوك les offres اللي كيكونوا ب1000 درهم، 1400، mais كنهضرش على داكشي. mais بالنسبة ليا كانسانه اللي غيكون عليها transport، عليها مصاريف اخرين، يعني في الاخر الشهر ما غيتشد حتى شي حاجة مقارنة ب les tâches اللي غتكوني كديري ومن العيا اللي غتعياي بزاف د الحوايج والوقت وهذا. بالنسبة ليا يعني ما كانش وعادي جدا. بالنسبة لصراحه السيدة اللي كانت دارت l'offre يعني عادي، هي كانت يلاه باديه، يعني ال projet ديالها كانت يلاه باديه فيه، donc عادي جدا ان ما يكونوش les salaires بزاف. mais صراحة شخصيا فاش شفت داكشي ويعني المهم حللت وهذا، قلت بلي ما يمكنش يعني نخدم بداك ال salaire و بزاف د الحوايج و transport وهذا، donc ما كانت حتى شي حاجه، يعني ما قبلتش l'offre. المهم بغيت نقول لكم يعني البارح علاش ما درتش فيديو، ونعاود لكم على l'entretien اللي كنت دوزت. المهم هادشي اللي كاين، انا دابا باقا كنقلب على خدمه. المهم كندفع les concours بزاف د الحوايج، والمهم كنقلب عادي جدا حتى تكون شي حاجه. المهم نبقى نشارك معكم حوايج بحال هكا، مثلا entretien، يعني شي حاجة بحال هكا، نبقى. ندير عليها فيديو. Donc تنسالي تحدي بطبيعة الحال، ملي غنسالي التحدي غيكون محتوى فكرت من بين الاقتراحات اللي كانوا في les commentaires وهما نيت اللي كانوا في راسي، هو محتوى القصص، بالخصوص القصص الرعب. صراحة كيعجبني انا قصص الرعب، القصص ولا دوك القصص البوليسيه، ديك اللي كيكون فيهم مغامره، اللي كيكون فيهم داك اش كيسميوه، كيكون فيهم تفكرت، كيكون فيهم الاثاره، التشويق، يعني شي حاجة فهمتوا، يعني كتبقى مخدم عقلك شنو يمكن هكا. دوك القصص كيعجبوني بزاف. والمهم ان شاء الله ملي غنكمل التحدي، donc by the way راه اليوم 12 التحدي ياك ولا البارح كان 12؟ لا، 12 اليوم، donc ما بقى والو نكمل التحدي. ملي نكمل التحدي صراحة ما نقدرش دابا نحبس التحدي، ما قدرتش. شفتوني البارح ما كنتش مساليه وكلشي، ومع ذلك درت best of ودرتو فيديو. وحتى اليوم معطلة بزاف، ولكن قلت حيت الا مشيت حبست، انا عارفه راسي مشيت حبست التحدي غنبدا عاوتاني من ال zéro، donc ما خصنيش نحبس هاد التحدي. ملي غنكمل التحدي ان شاء الله نبداو فعليا واحد ال content اللي يكون زوين. بطبيعة الحال كل مرة نقدروا نبدلو يعني على حسب الافكار ديالكم، على حسب اقتراحات وبزاف د الحوايج. المهم ما تنساوش تدعيو معايا نلقى خدمه، دعيو معايا نلقى خدمه. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش ديروا subscribe، like، commentaire، اقتراحات، افكار، اي حاجه، انستغرام، تيك توك. Donc هادشي اللي كاين. Goodbye everyone and love you all.